اهلا وسهلا بكم، سعيدة بلقياكم من جديد مرة في يوم جديد مع الخياطة والفصاله. اليوم بغيت نشارك معكم ندير واحد الفيديو ديال الفولار المحجبات او للصلاة. مهم يصلحوا دائما بلا ما ديري لا بانكا هنايا في عنقك ولا حتى شي حاجة، كتخشيها غير في الراس كتجي ساهله وبسيطة. عندي هنا الثوب السنتيم وعندي المقص باش غادي نقطع. هنايا عندي في الطول عندي 44، انا سبق لي عبرتها. هذا الثوب هذا راه مضوبل على جوج، 44، اذا كتجي 88 في الطول. هنايا عندي 52 في العرض. المهم هو غادي يجي شي شوية طويل على الكتفين. انت اللي بغيتي ديري، بغيتي تزيدي في العرض زيدي، بغيتي يكون هذا 52 هذاك هو الجهد باش كيجي تيستر العنق وداكشي للصلاة، كيصلح المحجبات. تقدري ديريه في الصلاة، ديريه تخرجي به. المهم هذا هو الطول ديالو 44. انا طاويه الثوب على جوج، غادي نشدو بهاد الطريقة هذه، هاد الشكل هذا، وغادي نحسب على حساب الداره ديال الراس. هكا غادي نحسب هكا المانكا شحال فيها. هنا الثوب كيتيري، فهمتوني؟ غندير 60، كتجيني خصها تجيني 30 مضوبله هنا 30، وغندوبلها على جوج. انا غادي نشوف هنا الثوب شحال صافي. هنايا 26 تقريبا، حتى 26 راه هكا مع الثوب كيتيري 26. انا غادي ندير فيه باش ما يجينيش الثوب مرخي بزاف. 26، نشوف هذا القياس هكا تقريبا. انا درت 27 ونص، النص غادي يمشي في الخياطة. وغادي نقطع هذا الجانب هذا هكا، غادي نشدو بالبانكا باش ما تيفلتش هكا صافي. وغادي نقطع هاد l'espace هادي كاملة باش تجيني مائلة. بسم الله. صافي انا قطعتها على هذا الشكل هذا. انتما كتشوفوا هاد القطعة هادي عندي فيها 22 هنايا في الطول، وغادي نشدها على هذا الشكل هذا. هنايا كاين 3 سنتيمتر، نديرها هكا في la moitié هكا صافي. وهنا بوانتيتها من هنا، وغادي نلصقها هنايا، غادي نلصقها هنايا ان شاء الله في المنتصف، وندورها هكا كاملة، ونتلاقى معكم باش نكملوا بقية الفيديو. غنخيط هاد الجبهة هادي، انا خيطت هادي وغنكمل هاد الجهة هادي الاخرى غنخيطها. انا شديتها بالبانكا باش ما تطيرش، نلصقها مع الفولار ديال الحجاب ديالنا ان شاء الله، ونكملوا بقية الفيديو. هادشي وفين عندي مكان تصوير بعد ما خيطته، هو جا باين. انت هاد la bande هادي اللي كتجي على الجبهة باش كتجي متينة وما كيسحتش الفولار هدايا على الراس، فهمتوني؟ هاد la bande هادي راه فيها 5 سنتيمتر، كتحيدي سنتيم الخياطة كيبقى 4 صافي. وغنطويها على هاد الشكل هذا بحال هكا، وغادي نخيطها هكايا كاملة، ونتلاقاو باش نكملوا بقية الفيديو تشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله. وهذا هو الشكل النهائي ديال ال bonnet ديالنا. انا درتو على الراس، هانتوما كتشوفوا كيفاش جا، شفتي؟ هانتوما هذه هي البنده الامامية. هذا هو الشكل النهائي ديال ال bonnet ديالنا، هانتوما كتشوفوا كيفاش كيجي. انا غنديرو على المانكا باش تشوفوا الشكل ديالو. هانتوما تقدري ديري شي bonnet تحت منه، او تقدري تخليه هكا وتجريه من الجنيبات. المهم لك الاختيار، وكيجي على هذا الشكل هذا، وكيغطي العنق. هانتوما شتي كيغطي العنق والصدر، وكيجي رائع هذا للصلاة، ويصلح حتى للخروج. عرفتي الثوب هذا كيتيري. وكاين عندي فكرة اخرى عاود، اولا كديري له هكاك. وال bonnet عندي واحد البونيات هكا كنصوبهم كما كتشوفوا، كتقدري ديريه هكا للزينة، حتى هو كيجي زوين. هانتي شفتيه كيفاش كيجي عاوتاني. تردي هذاك التحتاني، ترديه اللور مزيان، كتجريه وكتخليه هذا كيجي على هذا الشكل هذا. شتي هذا كيفاش عاود كيجي في الواجهه. هانتوما انا غادي نصور طريقتين بجوج، فهمتوني؟ اللي بغيتو ديروها. المهم نتلاقاو في الصور ان شاء الله، وكنتمنى يعجبكم الفيديو ديالنا. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو ديال ال bonnet حجاب دعمونا وشجعونا، بارطاجيو مع الحباب والعائله. الى اللقاء فيديو اخر ان شاء الله، بقاو مع الصور. الطريقه الثالثه اللي وريت لكم بالشبيكه، حتى هاد الشبيكات كنخيطهم. دابا ندير لكم الفيديو عليهم كيفاش الطريقه، ساهلين وبساطين. كديري الشبيكه من تحت وكتجري هكايا الحجاب، كديريه هكا على هذا الشكل هذا. المهم ثلاثه الطرق اللي وريت لكم كيفاش صوبت هذا الحجاب هذا، وكيفاش ما بغيتو تلبسوه نتوما، لكم الاختيار، فهمتوني؟ كنتمنى يعجبكم هاد الطريقه هذه، ولكم الاختيار اللي بغيتو ديروها. ودابا نشارك معكم الشبيكات اللي ديروهم تحت les foulards، حتى هما كيجيو زويونين ورائعين. الى اللقاء، ما تنساوش ديروا لنا اللايكات، بارطاجيو مع الحباب والعائله. الى فيديو اخر ان شاء الله.